وعليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد لي صباحكم ومساكم، كل عام وانتم بخير برمضان والأعياد والمناسبات الحلوة. فهلا حنرجعت لكم أنا بطبخة جديدة وحلقة جديدة على خبز بده يعجبكم كتير. هو خبز بالتمر، تاكل هلا برمضان وكتير طيب وبده يعجبكم. شو المكونات؟ على بركة الله وبسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على النبي. بدنا كاستين طحين متعدد الاستخدامات، 3/4 كاسة حليب دافي، بدكم معلقة صغيرة ملح، بيضة، 4 معالق كبار عسل، معلقة صغيرة فانيلا، معلقة صغيرة خميرة، 4 معالق كبيرة من الزبدة الطرية النسيخة، هي ما فيها ملح. بدكم ميزان دائما مشان المقادير. وبعدين العجوة، هاي العجوة أنا بتجي هيك جاهزة، أحيانا يا أنتم بتساووها من التمر، بتقيموا البذر منه وبالطاحونة بتطحنوهم بتساووا معجون، فأنا هيك ساويتها هلا هيك. عندي كم وحدة منها أرجيكم إياها حاطهم بالبراد مشان يكونوا يابسين شوية. كم نساوي هلا على بركة الله؟ الخلاط الكهرباء تبع الخبز، ساويها عجينة، بنبخها بشوية زيت وبنغطيها، بنخليها ترتفع تصير الدبل يعني ضعفين، ليش يساعد زمان. نفشيت ولا بنساويها على شكل طابة. هلا نضغطها هيك، بدي يساويها مستطيل 18 انش طول و9 انش عرض، يعني هلا بنحسبها هي على السنتي كمان. نحط تحت ايدينا او تحت العجينة طحين مشان ما تلزق. بنقيسها، هاي 17، بدها كمان 1 انش، وهاي 9. عظيم، بس بدنا نمطها شوية. هذا بنقيسها ونرد. هاي 18 وهاي 9، خلصت. هذا بنحط بأولها العجوة اللي ساويناها، هيك وحدة، بنحط الثانية كمان، هاي هيك 2. هلا بندورها عليها، وبندورها منيح. هلا جبنا ورق الفرن، بنربط الكنارات مع بعضها منيح. هلا بنقص على كل 3 سنتي. وشو بنساوي؟ بنلفهم هيك والثاني هيك، بنغطيها لساعة زمان حتى كمان تصير ضعف بحجم. هلا بعد ساعة بعد غطيناه كشفناه، هلا ببيضة مخفوقة مع شوية مي ورشة ملح ندهن الوش على مهلنا. بنحط عليه لوز مبشور، بعدين بنحطه بالفرن اللي هلا حميناه على 375 فرنهايت، يعني شي 180 100 لوزات. ونشوفكم بعد ما يطلعوا من الفرن. ما احلاه، شوفوا ما احلاه، بياخذ ريحه بتاخذ كمان. هلا شو حنساوي؟ حنزينه هلا بعد ما برد شوي، حنزينه بمزيج من السكر الناعم. هذا عندي 6 معالق كبيره سكر ناعم، معلقتين كبار جبنه معجون كريم تشيز، ومعلقه كبيره من الحليب. نخلطهم مع بعضهم تموا هيك سوا لحتى يدوب كل شيء. ان شاء الله يعجبكم وتجربوه بيتكم، تدعونا. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عام وانتم بخير بحلول شهر رمضان المبارك.